عليكم. j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لا شين ديالي طوندونس فاشن لي بوتي. اليوم غادي نتلاقاو في واحد لا فيديو جديده. هاد لا فيديو غادي تخص بنات ودراري. بديت نشارك معكم تجربتي مع لي ديتوكس ومع لي ستيميلون مانسور اللي ساعدوني باش طيحت الوزن ديالي. قبل ما غادي نبدا بغيت نقول لكم واحد الحاجه، ان هاد لي برودوي كاملين اللي غادي نوريكم وهاد لي ديتوكس ما عندي حتى شي بارتناريا مع شي مارك اولا شي ريمونيراسيون. ديكو الراي اللي غادي نعطيكم الراي الخاص ديالي، ما غاديش نكذب عليكم فيه، لحقاش ما عندي حتى شي فائده، ما غادي نربح حتى شي حاجه من هذا الشيء كله. الوغ نبدا لكم باول برودوي كنت بديت به وكنت جربته، هو هذا سي ديال لا مارك اركو فارما ديال كونجاك. كنت خديته من لا فارماسي، ما عرفتش يبان لكم ولا لا. فوالا سي دي كابسول، فوالا راني كملتها كلها خديته. سي دي كابسول خاصك تاخذهم 3 فوا بار جور 30 مينوت قبل الماكله. انا كنت الله ولدت ولدي وكنت مشيت لعند لا فارماسيان، قلت لها كنت بغيت شي حاجه اللي تساعدني باش نضعف، لحقاش كنت خديت بزاف ديال الوزن. انا فاش كنت حامله كنت خديت 28 كيلو. وي خديت 28 كيلو، عرفت سي انورم مي سي كوم سا الحمد لله. المهم هذا كنت جربته، قلت لكم كنت كملته كامل، وكنت كندير لو سبور، وكنت كنرد البال زعما داكشي اللي كناكل، كنت كناكل ايكيليبريتو وما طيحت والو، ما نفعني حتى شي حاجه. فوالا باغ كونطخ ما خديتوش غالي، ما عقلتش بشحال خديتو، مي جو بونس با واش كيفوت واحد 12 اورو اولا 13 اورو، جو بونس با، ما خديتوش غالي بزاف. فوالا دوزيام برودوي هو هذا، سي ان ستيميلون مانسور. فوالا سي لا مارك فلوريسونس، حتى هو كنت خديتو من لا فارماسي. هذا سي ناتوريل، في لي برودوي فيجيتال، سي فابريكي اون فرانس. المهم ما فيش كاع لي برودوي شيميك، وفيه اتاي الشاي الاخضر. مهم فوالا حتى هما سي دي كابسول. هادو خاصك تاخذهم 45 جور، مي انا كنت خديتهم كل 15 جور وحبستهم. سي دي كابسول تا هما كيتاخذوا الصباح والعشيه مع كاس ديال الماء كبير. فوالا انا كنت خديتهم غير 15 جور وشفتهم ما داروا لي والو، حتى هما حبستهم. فوالا من تماك ما بقيتش كناخذ لي كابسول اولا لي جيلول بحال هكا، سي ما بقيتش كناخذهم، لحقاش جربت هاد لي دو ما داروا لي حتى شي حاجه وانا نوقفهم. ابري كنت جربت لي تيزان، مي ما كنتش خديت لومبالاج باش نوريهم لكم. كنت جربت بزاف ديال لي تيزان كنت خديتهم من الانترنت، ودي تيزان كنت خديتهم من لي سوبر مارشي. واحد لا تيزان كنت خديتها من الانترنت كانت نفعتني بزاف، وما كنتش خديتها غاليه. واحد السيده كتبيعهم في انستغرام. المهم الا عقلت على انستغرام ديالها راه غادي نخلي لكم في لابار دانفو، الا بغيتو تدخلوا تسولوها وتشوفوا. كدير دي تيزان ناتوريل. المهم كنت جربتهم، عندها لي كور ديال دي جور 20 جور 30 جور. انا كنجرب ديال 20 جور وكنت طيحت 3 كيلو. كنت خديتهم قبل رمضان، فوالا قبل رمضان ديال هذا العام. المهم ابري كنت جربت هاد لي ديتوكس هادو، سي لا مارك جيرلينيا. فوالا هذا ديال القوق، وهذا ديال الاناناس. هادو سي دي كونسونطري كتحركوا، ما كتخلطهم مع العصير اولا مع الحليب اولا مع الماء، وكتاخذهم الصباح كيكونوا بحال هكايا. فوالا ما خاويين اللي كنت خديتهم، كتاخذهم بوندون 7 جور. هذا خديته الاول، كنت خديته هو الاول وكنت خديته 7 جور، وكنت طيحت 2 كيلو بهذا اون سيمين. مي كيما كنقول لكم ضروري لو سبور، ضروري تاكلوا تنظموا الماكله ديالكم، تشوفوا اللي خايب ما تاكلوش، تحيدوا من لي بواسون غازو، تحيدوا شحال من حاجه. المهم انا هذا كنطيحت بيه تا هو 2 كيلو في اون سيمين 3 جور. ابري فاش شفتو زعما قلت مزيان. وهذا فيت ديتوكس اي كونترول دو بوا. فوالا سي ماركي لا. فاش شفتو مزيان قلت نجرب عاوتاني واحد اخر سي لا ميم مارك، غير جوست خديت هذا زعما كيحيد لي غريس. ها هي كاتبينها هنا ديال لي غريس، مي هاد المره خديت ديال اناناس. وفرانشمون هذا ما دار لي حتى شي حاجه، ما طيحت به حتى رابعه ما عرفتش علاش. واش هو القوقسي غير معروف عليه باني كيساعد باش بنادم كيطيح لو بوا، غير تسلقو بحال هكاك وتبقى تاكلو راه كيحيد لا غريس، هذا معروف عليه. مي اناناس كنجربته مور هذا، وفرانشمون سي بيزار، هذا ما طيحت به حتى شي حاجه. كما قلت لكم يمكن حيت لي زانغريديون سي با باغاي بوتيتر. المهم هذا باردون، هذا المهم ما نفعنيش،
فوالا. الا بغيتو تجربوه جربوه. المهم انا قلت لكم هذا ما نفعنيش، وهذا فرانشمون وي طيحت به 2 كيلو في 7 جور. ابخي كنت شفت واحد لاباج فيسبوك بزاف ديال الناس كيهضروا على لو ديتوكس فوريفر. سي دي باك اللي كيتباعوا بحال هكا. فوريفر سي اون مارك امريكان، ولات دابا موجوده في المغرب. نورمالمون ولات موجوده بارتو بارتو بارتو، مي في المغرب ولات بزاف، ولات معروفه. وكنت شفت واحد الفوندور كداير فيسبوك وكيهضر عليه وداير لي فوتو ديال الناس افون ابخي، والناس كيفاش كانوا شحال ضعفوا. وفرانشمون جاني سي انورم ان الناس يضعفوا كاع داك الوزن كله في 9 جوغ. ديكو ما تيقتوش، واخا هضر معايا هضرت معاه في واتساب يوتيوب باش شرح ليا وصيفط ليا لي تيموانياج ديال الناس وكلشي، واخا هكاك ما تيقتش، ما نكذبش عليكم، جو في با كونفيونس. سيرتو قلت لكم 9 جوغ جاتني بزاف من الناس اللي طيحوا بحال هكاك. فاش العام اللي فات مشيت الصيف للمغرب، لقيت مع واحد صاحبتي دايوغ شيماء، سي تو باس بار لا جو تو في ان كوكو، هي اللي نصحتني بيه، لحقاش حتى هي كانت غلاضه، زادت شويه في الوزن وجرباتو ونفعها بزاف. وابخي ولات هي خدامه فوريفر، ودابا ولات ماناجر فوريفر، وهي اللي نصحتني به وخديته. مي فاش خديته انا كنت حامله بولدي، دايوغ ما جربتوش. داكشي علاش نقول لكم لي فام اونسانت لي فام اليطونط نورمالمون هادشي كله سي انتردي حتى تولدوا وترضعوا وتساليو. وديك الساعه الا بغيتو تجربوا شي حاجه، وديكو فاش نصحتني بيه قلت لكم خديته، مي ما جربتوش ديك الساعه. فاش جيت لفرنسا جربوا راجلي، وهو اللي خدا لو باك الاول، وفي اون سيمين طيحت 100 كيلو. فرانشمون طيحت 100 كيلو في اون سيمين، وما زعما سي بزاف كاع كوميم، سي مزيان 100 كيلو في اون سيمين. شكون ما كرهاش؟ انا بعدا ما كرهتهاش نزيد نطيحها. المهم نشرح لكم لو باك كيفاش داير. سي ان باك يجي بحال هكايا، كيكون فيه هاد لو ليفري ديال الكوتشينغ. فوالا كديروا الكوتشينغ راسكم، اللي بيان ديتايي، سي كلشي مكتوب فيه شنو تاكلوا، لي كولاسيون اللي تاخذوا، هاد التريتمون اين ساعات تاخذوا قبل الماكله ولا بعد الماكله، وشحال تاخذوا في النهار. فيه لي زيكزارسيس اللي تاخذوا، ويا ان بتي طابلو هنايا. فوالا هنا باش ضروري تعبروا لو بوا ديالكم ديال لو بروميير جور، تعبروا لا تاي، لي انش، لي كويس، لي بواترين، لي بغا. مهم بواحد سنتيمتر راه تا هو النيت كيكون فورني في لا بواط. وشاك 3 جور خاصكم تبداو تعبروا وتقيدوا هنايا كاع لي ديتاي باش تشوفوا راسكم واش طيحتوا ولا ما طيحتوش. وحاجه اخرى، انا في هذا البروغرام كنصحوا به باش تشربوا بزاف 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 ديال الماء، او موا تشربوا 8 ديال الكيسان كبار ديال الماء في النهار. والصراحه الماء راه كيساعد باش بنادم ينقص الوزن، ابار لي ديتوكس، ابار هادشي كله، الماء كيساعد بزاف باش يطيح الوزن. حاجه اخرى، الا ما درتوش لو سبور صافي غيان باش ديروا باش تاخذوا هاد الديتوكس فوريفر، لحقاش ضروري ديروا لو سبور. واخا اكزرسيس غير ساهل، دي زاكتيفيتي غير ساهلين. المهم خاصكم تحركوا، واخا غير تطلعوا تنزلوا في الدروج، تخرجوا تمشاو تجريو شويه. باغ كونطخ لي دو بروميير جور لحقاش ما كتكونوش كتاكلوا، كتكونوا كتاخذوا كل هاد لو تريتمون، كتاخذوا لي كولاسيون. حاولوا ديروا دي زيكزرسيس غير ساهلين باش ما تسخفوا ما حتى شي حاجه. فوالا كيما قلت لكم كيجي بحال هكايا لا بواط. هاد لو باك سي ديتوكس، مي ابري كيكون ان باك مانسور بالنسبه للناس اللي كيبغيو يزيدوا يضعفوا. و لو تروازيام باك سي لو ستابيليزاسيون. المهم سي كلشي ها هو ماركي هنايا. انا باقي ما جربتش لو مانسور اي ستابيليزاسيون، قلت ان شاء الله حتى المور الصيف، لحقاش دابا في الصيف وقفت السبور وقفت الريجيم وقفت كلشي. سي مع لي فاكونس كنخرجوا كناكلوا في الزنقه كنسهروا وهادي، ديكو خليت كلشي. قلت ان شاء الله حتى المور الصيف وعاد نكمل لو سبور و لو ريجيم، وغادي نجرب هاد لي دو باك، وابخي نعطيكم مون بوين دو فيو ديالي. الوغ لو باك كيما قلت لكم كيكون فيه هذا، كيكونوا هادو هما لي كولاسيون اللي كتاخذوا، كيكونوا فيهم دو بارفان، كاين ديال شوكولا وكاين ديال شوكولا وفاني. بالنسبه للناس لي غورمون اللي كيعجبهم الشوكولا ياخذوا الشوكولا. انا كنلقى لي ان بو فور لو غو، ديكو ما خديتو ما كملتوش. فوالا الشوكولات انا ما كملتوش، مي هذا فاني كملتو عجبني. فوالا هو لو باك كيجي فيه غير واحد، الا بغيتو تزيدو تاخذوا واحد اخر بحال هادو كيتباعوا ديتاي، زعما ماشي اوبليغاتوار تاخذوهم في لو باك. ابري كيكون هذا ديال الوفيرا كيكونوا دو، انا ديجا رميت واحد لحقاش تسالى عليا. كيكونوا دو بحال هكايا. هادو حتى هما راه واخا اوفيت هاد الباك واخا كيتسالى، واخا كتكملوا 9 جوغ كيبقى باقي عندك لو تريتمون. الا بغيتو تزيدو تكملوا سي با غراف.
يعني هاد الالوي فيرا الا بغيتو تبغيو تطحنوها مع ميلتشيك ولا مع العصير ديالكم اولا تشربوها بحال هكاك، لو غو لي اغريابل، يعني تقدروا تشربوها غير هكاك. انا كنشربها كتعجبني، يعني ما فيهاش شي ريحه ولا مره اولا، تقدروا تشربوها غير هكاك. كيجي مع هذا فين كتديروا الكولاسيون ديالكم، فوالا باش تدو معكم الا بغيتو تمشيو للسبور، الا كنتو خارجين اولا لي براتيك. وكيكونوا هادو سي لي زاكتيف فوريفر اكتيف، هما هادو فوالا كيكون بلاكات بحال هكايا. وديرني كومبريمي هو هذا، سي ديال الشاي الاخضر، فوالا هادشي اللي كيكون في لابواط مع هاد السنتيمتر باش تاخذوا العبار ديالكم. فرانشمون انا هاد لو باك مور ما خديتو في اون سيمين، جو بونس طيحت اونتر 10 و 12 كيلو. ما بقيتش عاقله اكزاكتومون لحقاش كنت درتو في لو موا دو فان فيفري اللي كنت درتو ديال هاد العام، وكنت طيحت به اونتر 10 كيلو و 12 كيلو. ما عقلتش بالضبط. باغ كونط انا 3 بروميير جور كنبقى لو بوا ديالي ستابل وكنت تخلعت، وكنت كل مره كنعيط لديك صاحبتي مسكينه صدعتها اللي كتقول لي غير صبري دابا تبان لك الريزولطا. وفرانشمون بانت لي الريزولطا. داكشي علاش قلت نشاركو معكم، لحقاش لو بري ديالو جو بونس كيدير 26000 ريال ولا 25000 ريال، 120 ولا 130 اورو، والله ما عقلت بالضبط. المهم البنات اللي بغاو ياخذوه يشوفوا، كيكونوا في لي باج فيسبوك، كيكونوا في انستغرام، كيكونوا لي فوندور بارتو من البنات ديال كازا وقنيطره والرباط، المهم ديال لا ريجيون تماك. الا كنتو بغيتو نخلي لكم نيميرو التليفون الواتساب ديال هذه البنت اولا لا باج ديالها، قولوها لي في كومونتير ونخلي لكم، يا با سوسي. المهم انا قلت نشاركو معكم، ونتمنى نكون عطيتكم نصحتكم شويه وعطيتكم مون بوين دو في هاد لي ديتوكس. لحقاش انا قلت لكم في الاول ما تيقتش فاش شفت داك لو فوندور، مي حتى قالتها لي ديك صاحبتي لحقاش سي ما كوبين جو كنثق فيها وهادي، وجربته وفرانشمون ما ندمتش. كيما قلت لكم مور الصيف ان شاء الله غادي نعاود نجرب لي دو باك اخرين، وان شاء الله نتمنى حتى هما يعطيوني نتيجه. نتمنى نكون فدتكم بهاد لي ديتوكس في هاد لا فيديو ديال هاد النهار. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تخليو ليا دي لايك، وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يبقاو يوصلكم الجديد ديالي. ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في اون بروشين فيديو. نتمنى ان شاء الله نتلاقاكم على بخير وعلى خير. سلامه.